السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنكملوا لا سويت ديال لي تيست ديبوتيز اللي كنا ديجا درنا لا سيونس اللي فاتت عليها. دابا غادي نكملوا ان شاء الله وغادي نديروا اكزرسيس. بالنسبه للاكزرسيس، اول حاجه كيف ما كنبغي يكون اكزرسيس خاصنا نقراو مزيان ونعرفوا واش إلساجي دان تيست انيلاتيرال ولا إلساجي دان تيست بيلاتيرال، ضروري. دونك غنبداو ان شاء الله. غادي نبداو ليكزرسيس ديالنا. اش قال لك دي appareils électriques de chauffage ont une durée moyenne de fonctionnement de 2000 heures avec un écart type de 100 heures. دابا هنايا عطاونا لي دوني ديال لا بوبيلاسيون. غادي نجي انا ونكتبو في ورقه الوسخ. مثلا انا كنت كنتعلم اكزرسيس غنكتبو في ورقه الوسخ. دونك هنايا الوسخ ديالي غنديرو هو هذا لا بوبيلاسيون. اش عطاونا la moyenne ديالها هي 2000 heures. هي la durée moyenne de fonctionnement. وهنايا عطاونا بان ليكار تيب اللي هو دوني هو 100. دابا غادي نكمل ليكزرسيس ديالي. قال لك à l'aide d'un changement de l'un de ses composantes, le fabricant affirme que la durée moyenne de fonctionnement à l'appareil peut être accrue. يعني تقدر تزاد. هذا راه واحد لاستيس كيدل على انه يصاجي دان تيست انيلاتيرال ادروات، حيت قال لك هنا تقدر تزيد، ولكن حنا غنكملو. On a testé un échantillon de 50. Donc l'échantillon de 50 يعني هنايا كغالي عندنا l'échantillon قال لنا n est égal à 50. حنا غنكملو. On a testé un échantillon de 50 appareils et on a observé une durée moyenne de fonctionnement de 2100 heures. قالوا لنا بان وقينا بان x bar ديال l'échantillon la durée moyenne de fonctionnement وقيناها est égale à 2100 heures. Le seuil de risque اللي هو alpha est égal à 1%. دونك هنايا كما كتشوفوا بان لا مويان ديال البوبيلاسيون كانت 2000 ولات 2100. دونك il s'agit d'un test unilatéral à droite حيت كبر من البارامتر ديال لا بوبيلاسيون اللي هي لا مويان ديال البوبيلاسيون. كيف ما كنا ديجا قلنا كنا كنديرو لي زيتاب. هادشي اللي غنمشيو عليه دابا. غادي نديرو ايطاب نيميرو 1. نيميرو 1 اللي كنشوفو فيها كنديرو تيب دي تيست، لا ديتيرميناسيون دي تيست. تيب دي تيست. Alors كيف ما شفنا هنايا il s'agit d'un test unilatéral à droite. Donc il s'agit d'un test unilatéral à droite. Voilà, on dirait l'hypothèse nulle تساوي m est égal à 2000. ديما كنتيستي بلا مويان ديال لا بوبيلاسيون. دونك m est égal à 2000. ونجيو ندير l'hypothèse alternative اللي هي m puisque il s'agit d'un test unilatéral à droite. Donc m نديرو supérieur à 2000. Voilà, هذه هي la première étape. دابا غندوزو للدوزيام étape. étape numéro 2 اللي هي نيفو كنت هضرت عليها في لا سيونس في الفيديو اللي فات اللي هي نيفو دو سينيفيكاسيون. نيفو niveau de signification. هو هذاك الفا لو سي دو ريسك هو ان نقدروا نديروا لا probabilité يعني نروجوتيو اس زيرو ويكون اس زيرو فري. كاين واحد ليغور هي الالفا اللي كيعطيوها لينا. دونك الفا est égal à probabilité اننا نروجوتيو يعني نرفضوا اس زيرو
نرفضوا ليبوتيز ا زيرو نيل وتكون فري، وتكون ا زيرو فري كتساوي الفا، ونسيو ديال الفا راه هو 1%. دابا غندوزو troisième étape. Étape numéro 3 اللي هي fonction discriminante. Fonction discriminante. La fonction discriminante هي هذيك لا فالور كالكيلي لي زد، هو هذاك زد كالكيلي ديالنا اللي كنحسبو. زد كالكيلي ديالنا هو ملي كنشوفو اول حاجه كنشوفوها واش اكس بار سويه لوا نورمال ولا سويه لوا ستودنت. حنا كنشوفو دابا لي بارامتر بما ان ان سيبيريور ا 30 و ليكار تيب دوني ولا كوني، دونك احنا في لا لوا في لا لوا نورمال. فوالا غادي نقولو لهم هنايا puisque on a n supérieur à 30 et l'écart type collé, alors x bar sous la loi normale, paramètre n, l'écart type c'est racine de n. On حسبوا z ديالنا z est égal à x bar moins n sur l'écart type racine de n. Donc il y a z ديالنا x bar moins m l'écart type c'est racine de n. X bar il y a la moyenne de la durée de la fonctionnement, la durée moyenne de fonctionnement d'échantillon, il y a 2100 moins m de la population et demi sur l'écart type il y a 100 la racine de 50. Chers خوتي كما قلت لكم بان ملي كدير داكشي لي دوني في الوسخ فكيسهلوا عليك امور كتبقى غادي مزيان. يعني ديما نقرا ليكزارسيس ونشوف لي دوني نكتبهم في ورقه الوسخ وكنبقى غادي مزيان وبشويه عليا. دونك هنا لا فالور غادي نشوفوا لا فالور 2100 نشوف شحال عطينا. دونك زاد عطينا هي 7.07. Voilà. D'abord, on va l'étape 4. L'étape 4, il y a région de rejet ou là, l'acceptation de H0. Donc, région de rejet ou région d'acceptation H0. H0. Voilà. غادي نرسمو الرسم ديالنا ونشوفو زد الفا في غتجي. هذه distribution. Et puisqu'il s'agit d'un test unilatéral à gauche, هنا غنديرو à gauche. نديرو زد الفا ديالنا هنايا. كيفاش كنحددو زد الفا ديالنا؟ هي بي دو زد الفا، بي دو زد الفا égal à 1 moins alpha. P de z alpha est égal à 1 moins 0,01 est égal à 0. Voilà. On calcule la valeur à l'intérieur de la table de la loi normale. La loi à l'intérieur de la table qui تكون les valeurs هنايا غنقلبوا عليه à l'intérieur هنا كيكون الوسط هنا 0.93 كنديرو الانتقاء هنايا كيعطينا جوج فيرغيل 3 هنايا. غادي نشدو لا فالور ديال هذا بليس هادي هنايا غتعطينا جو بونس غتعطينا هي 2 زد الفا ايكال 2.33. فوالا. دابا غتجي ليطاب الاخرى اللي هي ايطاب 5 هي لا بريز دي ديسيزيون. غادي نشوفو زد الفا و زد كالكيلي.
اما كبر غادي نشوفوا اما كبر واش زاد الفا وزاد كالكيلي. ديك الساعه انطلاقا منها غادي نشوفوا وغادي نستنتجوا واش on accepte l'hypothèse nul à 0 ou là on rejette l'hypothèse nul à 0. Donc étape 5. Prise de la décision. De la décision. Voilà. حنا اش عندنا زاد الفا est égal à 2,33 وعندنا زاد كالكيلي اللي هو 7,07. يعني شكون يكبر؟ لا فالور ديال زاد كالكيلي هي اللي كبر 7,07. فين غتكون؟ دونك لا فالور ديال زاد كالكيلي غتكون هنا، وهذه كامله روجي ا زيرو. هذه لا زون ديال روجي ا زيرو، وهذه كلها هنايا اكسبتاسيون ا زيرو. هذه اكسبتاسيون ا زيرو وهذه روجي ا زيرو. زاد كالكيلي فين جا كبر من زاد الفا هنا، بويسكو زاد ها هو زاد لا فالور كالكيلي ديالنا كبر من زاد الفا اللي هي 2,33. دونك زاد ديالنا غيجي هنا غتكبر، عفوا غتكبر، زاد ديالنا جا هنا غتكبر. دونك on rejette l'hypothèse nulle à 0. فوالا. ونتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في لاشين ديالي. اي بون شونس.